السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي. اليوم إن شاء الله كما وعدتكم غادي نشوفوا تكست جديد اللي هو دي جو دوتروفوا اي دوجوردوي. قبل ما نبداو ما تنساوش تعملوا اشتراك في القناة، ما تنساوش أيضا تعملوا جيم للقناة ولا فيديو. إذا نمشيو على بركة الله. إذا هنايا غنبدا معكم بهاد لي كيستيون هادو، لان هادو كيطرحهم الاستاذ قبل ما نقراو لو تيكست. كو ريبريزونت ليماج. فوالا الوغ ليماج اللي عندنا اون ا 4 فوتو. الوغ هاد لي زيماج بريزونت فوالا دي جوي، اون بو دير دي جوي، une toupie, des billes, un sifflet, une poupée. Quel est le titre du texte? Des jeux d'autrefois et d'aujourd'hui. D'après le titre et l'image, de quoi le texte parle-t-il? Alors انطلاقا من لو تيتر ومن هاد لي جوي علاش يمكن التكست يتكلم لينا. الوغ هنا كيف ما قلت لكم في الفيديو السابق، هنا كنحطوا واحد ليبوتيز فرضيه علاش يمكن يتكلم لينا تكست. مثلا كل تلميذ، كل على حساب يعني كل واحد كيفاش تيربط ما بين لي زيماج وما بين لو تيتر. واحد مثلا غيقول لو تكست va parler des jouets, le texte va parler des jeux, par exemple le texte va parler comment, va nous expliquer comment jouer, etc. Alors غنقرا لكم texte. Des jeux d'autrefois et d'aujourd'hui. Autrefois, les jouets ne manquaient pas. Dans les villes, les historiens ont trouvé des petits bateaux à tirer au bout d'une ficelle. Et dans les campagnes, des petites charrettes et des petits chevaux sculptés dans le bois. Ils ont aussi trouvé des poupées en céramique, habillées de chiffon, des hochets pour les bébés, des toupies, des dinettes, des billes, des sifflets en forme d'oiseau. Aujourd'hui, les jeux sont très variés. Certains n'ont pas changé. Cache-cache, quatre coins, colin, maillard, saute-mouton. Alors, هذه une lecture. Alors, d'abord غنقرا لكم ونشرح. دي جو دوتروفوا، اذا الالعاب ديال شحال هادي، قديما اي دوجوردوي حديثا، يعني ديال شحال هادي وديال دابا. اوتروفوا يعني صافي لونطون، شحال هادي. لي جوي نو مونكي با، الالعاب كانوا حاضرين حتى في القديم. دون لي فيل، في المدن. لي زيستوريان، هاد لي زيستوريان هما دوك العلماء لي سافون ديال التاريخ، الناس اللي مهتمين بالتاريخ. اون تروفي، شنو لقاو؟ اون تروفي دي بوتي باطوات صغار اتيغي او بو دون فيسيل، اللي كانوا كيلعبوا بهم الوليدات وكيجروهم بون فيسيل. اون فيسيل خيط قصير، خيط خويط. الوغ اي دون لي كومباني، في القرى بوادي، دي بوتي شاريت. لي شاريت هما دوك العربات اللي كيتجرونا بالاحصنه. اي دي بوتي شوفو، احصنه صغارين. سكولبتي، منحوتين. دون لو بوا، بالخشب. ils ont aussi trouvé، لقاو عاود دي بوبي، هاد لي بوبي اون سيراميك، اللي مصنوعين من السيراميك، واحد الماده. ابيي دو شيفون، ملبسينهم قطع من الثوب ولا. دي اوشي بور لي بيبي، هاد لي اوشي هما واحد اللعاب دوك اللي كنقولوا لهم حنا الخرشاشات، اللي كيعطيوهم لي بيبي كيلعبوا بهم. دي توبي، فوالا هادي توبي كتلعب، كتكون بالخشب وكيلويو عليها الخيط وكيطلقوه كتبقى الدور. دي دينات، لي دينات عاد لكم شرحنا. جوي كونستيتيي دان سيرفيس دو فيسيل مينياتور، يعني ديك اللعبه اللي كتباع فيها ان كويزين، فيها دوك المويعنات الصغيورين. دي بي، هما هادو لي بي. دي sifflets, voilà, sifflets
اللي كان اون فورم دوازو عندهم الشكل ديال طائر. اجوردوي اليوم حاليا دابا في هذا الوقت ديالنا لي جو سون تري فاريي، الالعاب تغيروا متنوعين. سيغتان نون با شونجي، وشي العاب ما تغيروش لينا بحال كاش. الوغ اللعب ديال كاش ديك اللعبه يعني باقي الان الاطفال كيلعبوها. 4 كوان يعني هكا كتنطق كيلعبوا كولان مايار. هاد كولان مايار ان جو كوليكتيف، هي لعبه جماعيه consiste à reconnaître quelqu'un sans le voir. كتعني لينا consiste اللي كتعتمد على يعني واحد كيبدا يتعرف على شي شخصيه بلا ما يكون شافو. الغميضه. صوت موطون هي ديك اللعبه اللي واحد كينعس يعني على كيحط يديه يديه على لي جونو كيوقف على ظهر، يعني كيكون متكي وكيجي واحد كيحط يديه على الظهر ديالو وكينقز، كنسميوها صوت موطون. الوغ هادو بعض الالعاب. نجيو دابا لي كيستيون. الوغ نكملوا مع لا كومبريهنسيون على الشرح على كيستيون. كيل جوي trouve-t-on dans les villes؟ شنو هما الالعاب اللي كنلقاو في لي فيل؟ الوغ لا ريبونس توجور دون لو تيكست les jouets. Alors عندنا les historiens ont trouvé des. Alors dans les villes شنو نلقاو؟ les jouets qui se trouvent dans les villes, les petits bateaux attirés au bout d'une ficelle. Voilà هذه صافي هي اللي كاينه في لي فيل. Alors deuxième question, quel jouet trouvait-on dans les campagnes؟ شنو الالعاب اللي كنلقاو في لي كامباني؟ dans les campagnes des petits charrettes et des petits chevaux sculptés dans le bois. Ils ont aussi trouvé des poupées en céramique habillées de chiffon, des hochets pour les bébés. Alors jusqu'ici. Alors هذه كاملة la réponse de la question. Quels sont les jeux qui n'ont pas changé avec le temps? Alors les jeux qui ne sont pas changés avec le temps, عندنا cache-cache, 4 coins, colin-maillard, saute-mouton. Voilà. نجيو les questions, je réagis. Alors هاد جو réagir يعني انا خصني ندير لا برودكسيون، يعني كننتج كنعطي الراي ديالي. كاتو ابريسيي دون سو تيكست، شنو اللي عجبك في هاد التكست؟ جوستيفي تا ريبونس وعلي الاجابه ديالك. الوغ هنا شنو يمكن تقول مثلا؟ الوغ سو كي ما ابريسيي دون سو تيكست سي باغ اكزومبل لي انفورماسيون كو سو تيكست نوز ا دوني سور لي جوي. الوغ هذا تعليل. Que penses-tu des jeux qui existent de nos jours؟ اشنو كتفكر، اشنو الراي ديالك على الالعاب اللي كاينين دابا في هاد الايام ديالنا؟ الوغ بالنسبه للالعاب شنو الراي ديالي؟ الوغ شوف دوني طون بوين دو في. مثلا لي جو كي اكزيست دون نو جور، تعطي بعدا داك لو جو اللي كاين مثلا دي جو سور انترنت، تعطي الراي ديالك. مثلا سون ليدوكاتيف، مثلا دي جو اللي هما اون جو اي اون ابخون اون ميم طون، يعني كنلعبوا كنستافدوا. لان تلقاو بعض المرات في الانترنت مثلا دي جو دو كونجيكيزون، دي جو دو غرامير، يعني كنستافدوا منهم. Alors ici, dernière question. Préfères-tu fabriquer les jouets ou les acheter tout fait? Alors واش انت كتفضل الالعاب تصنعهم انت راسك او لا تشريهم مصايبين؟ لو انت تعطي الراي ديالك. فوالا سيتو على هاد لو تيكست، هادشي اللي كاين. الوغ كما العاده كنتمنى انكم تبارطاجيو لا فيديو، ما تنساوش دعمونا بالاشتراك وبالملاحظات ديالكم. طبعا كنتمنى ان الاباء يتفاعلوا مع لي فيديو اللي كننزل، وانا راه الاشاره بالنسبه للطلبه ديالكم بالنسبه لي مانويل، يعني لي تكست نخدمهم معاكم. ومرحبا بكم دائما على قناه استاذي ند. الى اللقاء مع فيديو اخر.